قبل ما يبدأ المقطع شباب، اكو صوت مال بناء شغلات، فاعذروني عليه، ولا تنسوا ال like وال subscribe ومشاهدة ممتعة. السلام عليكم لكم شباب، ان شاء الله زين. وياكم محمد، رجعت لكم في مقطع جديد من ماينكرافت. واخيرا شباب، راح اخلص امتحانات، ما بقى لي شيء، فحبيت اسوي مقطع بمناسبة راح ارجع للقناة. وياي اخوي الصغير حسين. Hello. راح تلقون رابط قناته بالوصف وتشوفوه. نفس ما تشوفون هذا العالم سوينا لكم اياه، ايضا راح تلقون رابطه بالوصف. واكو صفحة مال فيسبوك خاصة بالقناة انزل بيها تحديثات ماينكرافت وشغلات على القناة. فخلينا نحول الشاشة ورايكم العالم كله. Yep، okay شباب، رجعنا لكم. نفس ما تشوفون ذني قدامكم سكناتنا بنيناه. هذا هو اخوي سكننا. وين سكنك؟ دقيقة، وش بيك ما تحوص؟ لحظة شباب. Okay شباب، نفس ما تشوفون هاي سكناتنا. هذا سكني، هذا من هنا، وهذا سكن اخوي من ورا. تعال من الجهة الثانية. هاي فكرة خليني اقول لك اياها لقدام، ما اخذها من مستوى جواب. يلا. تحت هاي مال الماي وما شنو، ما قلنا game mode، رجعنا سالفة ال game mode. شباب، شكرا على 90 مشترك، يعني عدد خرافي، واسف على هاي القطعة لان تدرون يعني امتحانات. هاي سكناتنا من ورا. هاي سكنة مو كلش يشبهه، حتى هو شوف. خلينا نفتر لك من ورا. نفس ما تشوفون يعني مو كلش يشابه، بس في شي خرافي، بس سكن بغير مكان ايضا. هسه اذا تجي هنا تلقى هنا محلي. نعم. هسه نعم. هسه شوفوا ما شنو. اهلا وسهلا، عفوا، تجي راح الطبلة بس خلص الصوت. محل ما دروع، بيع فيه دروع ناس ما يشوفون، وكل درع وعليه سعره لك. نعم. 100 iron، شنو هاي؟ يما لا اموت، ما اشتري. هاي انت مسويها؟ انت. لحظة شباب. Okay شباب، هاي غلس عليها، مو 100 iron. فكل واحد وسعره. هنا عندكم هنا مطورات، عندكم ذني، وعندي دور جديد اقدر الونها مثل ذني سلبيدي نفس ما. لحظة شباب. Okay شباب، صار الليل، انا راكب محل اخوي الثاني. طبعا هنا ما قلت لكم هنا شغلات الاحتياطية مال المحل، اذا اريد الون لي دروع. انا عندي ذني الالوان، عندكم هنا دروع الزايدة. Okay، طبعا اذا اجى واحد يشتري، اذا بفلوس هنا اعلانات بين قوسين. يلا يلا يلا، امشي، ما حد. والله سكني بس من فوق منور. خش بسرعة. رايكم شوف هذا بسرعة. المحل. شوف بسرعة، شوف بسرعة. هذا محل مال أكل. مال اكل. عليكم الله قولوا شنو غالي؟ 2 iron، 5. شباب شباب. ذني حاطين بقبري. شباب شباب. شوف. تعالوا. تعال تعال هذا. تعالوا. لا تعالوا. 3 iron راح اموت. ب7. راح اموت. الله يرحمك، يعطيك ما دبرته. ما ايش فيك بابا؟ استشهدت. يلا تستاهلها. اقول لك انا بس دروع، يقول لي مو مستاهل. تبي باع الجزر، 25 iron على الجزر، شو اسوي بيهن؟ بس 30، ما في مشكلة جزر. هسه شباب باعوا. خلنا البس دروع اللاصت والله. Skeleton skeleton. ايه ما جاي بعيد. القحط، تعال يا القحط، قلني، تعال حميني. Skeleton ورا. لحظة شباب. Okay شباب، كمل كتل ذولا وذولا دموت خراب انه لك. شنو؟ وينك انت؟ قاتل ورا البيت محلي. تعال تعال ورا المحل مالته، تعال. دابر شغلات، يلا. هذا برج مراقبة. هذا ما سويت برج مراقبة، وهناك اكو بعد لي ورا واحد، بس بعد ما كملته من ذيك الجهة واحد. هسه هلا هلا هلا. هذا المحل. مال مراقبة الله iron. هنا حاط ال iron، خباثة عليه، ما عنده iron، اضحك عليه، حاط هنا. وين ما مكان السري حاطه، ما ادري وين حاطه. قال لي عندي diamond، قال لي اللي احنا نصور اللي هاي راويك اياه. هسه بعدين راك اياها. هسه باعوا شباب، اذا تردون نكمل بهذا العالم شباب قولونا، اذا تردون نسوي غير عالم، انا افضل غير عالم احسن. هذا العالم كله يعني كل شي مسوين بيه احنا، فاذا غير عالم احسن. نسمي السلسلة انا واخي. حلو. هسه بعد ما عندنا شي برا، مو سكننا منور. هسه خل رايكم اول شي بيتي. طبعا لا، عندنا شي برا. عندكم هنا راح تقولون ما جبنا صوب، خلينا نقول لكم عندكم هذا الابيض نسوي من ال lapis، يعني ما كان عندنا بس هاي الحظيرة الصغيرة، كان عندنا هناك واحدة كلش كبيرة وبعدين زغلناها هنا عشان نسوي lag، يعني ما خلصنا سكنات وسويناها. عندكم هنا الأحصنة، هذا حصاني ابو ال diamond، يعني لقيناهن الدرع. انا ما عندي درع diamond بس ما اريد. هسه نروح البيت، هذا بيت اخوي وهذاك بيتي. مكبرة ومطولة بيتي. هاي اول ما طبله، هاي تصميم يعني مني، تصميم بسيط بس حلو. حد فوق. بعد ما مركز. عندكم هنا غرفة النوم، هنا آلة تطوير، هنا غراضي مثل ما تشوفون، هنا غراضي كل هنا. عندكم هنا diamond واكو بعد 29 وحدة غيرها، هذا ما يصدق بي انا عندي. يعني هسه رايكم اياها. هذا عندكم هذا الطابق ما حاط بيه شي، بس هناك عندنا صوف زاد ما سكنات وعفناهن بسيطات. Yep. هسه شنو رايكم مكان سري عندي هنا ما يصدق بيه. عندك axe؟ ايه. طيب. بس من حجر عادي؟ عادي اي شيء. وين؟ اذا تيجي تكسر هاي راح تطب هنا وتلقاه. يعني شنو والله سبحان الله. المهم هنا احترق البيت، بقيت منه شغله واحترق البيت، فطب هنا تلقى كل غراضي. يلا شباب. يا بابا. 29 iron diamond. شنو هاي؟ خافي شيف diamond مطور. بدك تقول بول. هنا يعني غراض هنا كلها كانت carpet بس احترق البيت نسيت اعدلهن. Yep. لان هذا حط لك بابا بالدقمة. هنا انا كان على هنا احترق البيت. شغلت هنا نار على اسوي مكان يخوف كان يحترق البيت. ليش اخذ مني؟ شلون مرة هن على ذا الاثنين اخذت منه احترق البيت. يعني ايش ما اخذ هن بس ذني احترق البيت. ناس ما يشوفوني على المكان كلش حلو. ها كله من تصميم. هسه يلا اطلع. بعد تقدر تسوي دروع بس مو كله. ما اريد. بس انا شباب شايفكم واحد هيك ذكاء عندي ما دروع ولا بذنه. لا ما حد بيت بعد ما معدل بيه كلش. شو بعد اصلا انت ما تطبله. carpet ما عندي اخوي. هاي chest اته. انا بالدروع هذا. المكان يعني ذاك كان يعني شكله خرافي. طبعا انا شباب كل الدروع اشتريهم مني. Okay شباب. بعد ما شفت chest اته. لحظة شباب. Okay شباب، نفس ما تشوفون، بعد ما عندنا شي بالعالم، فراويناكم كل شي بالعالم وكل مضامين. Okay شباب، خليني اراويكم شغلة. بوابة ال Nether راح اقول لي ما جبت ذني الغراض. رايكم بوابة ال Nether وينها؟ لا، عندنا بعد هناك. لحظة شباب. Okay شباب، اسف على صوت البناء اللي تسمعوه. طبعا هناك عندنا مزرعة نسيت اراكم اياها. اذا تجري هنا، اي انا خفيت عشان اكو باب. قال لي وقت. اي هنا بي هوا. هنا عندكم بوابة ال Nether، ما قال لي مهلك. Yep. هسه شنو خل رايكم المزرعة؟ ننهي الفيديو. لحظة شباب. وليش لحظة؟ فكلنا على صوت البناء. Okay شباب، غلس على صوت البناء اللي تسمعوه، فاعذروني. Yep. عندكم هنا عندنا المزرعة. اول شي القمح ويعيف علي. Okay شباب، خلاص موضوعنا لهذا اليوم. لا تنسانا بال like وال subscribe. هلا هلا هلا. واسف على القطع، ان شاء الله راح نرجع بالقناة، ومع السلامة. مع السلامة.